ترى هذا اللي يرقص اني ما اعرفه، بس هذا اكيد من قرايب العروس. اي نعم، لان انا خال العريس، لو من قرايبي بالتاكيد كان عرفته. طيب خل اسالك. الله يساعدك. هلا هلا. واللي انت اخو العروس؟ لا عمي لا. ابن عمها؟ لا عمري لا. ابن خالها؟ لا حبي لا. لا اكيد واحد من قرايبها. لا يابا لا تدعيني دول. يا جماعة هذا اللي يرقص راح يوقف المخي. باوع حبالك يرقص بعرس امه. بس هذه انا ما اعرفه لانه انا خال العروس، فاذا من قرايبنا العز ما اعرفه، بس يمكن من قرايب العريس. العزل احمر. يا جماعة صدق كل انت اخو العريس؟ لا يعني لا. ابن عمه؟ لا عمري لا. ابن خاله؟ لا يا بلا. قرايبه؟ لا عيني لا. ادق على راسي. دق عيني زور. ابو حسوني اشو صافن وتحكي ويا نفسك؟ والله ابو عليوي هذا بده يرقص، باوع يختار من راسه تحت ايديه. انا عبالي قرايبكم طلع مو قرايبكم، لو واحد قلبي. ابو حسوني. نعم. كان قلبك لوعوه، قلبه بعطابه شو. انت ليش؟ يابا مو انا ما بالي من قرايبكم وطلع مو من قرايبكم. خلف الله. اي نعم، احسن كل شيء. نعم. وقف العريس ونسيله. اقل عن الشورى. يلا. تعال يا اخوي. وين رايح؟ فيك؟ وين خليني اسالك. اخوي الله يساعدك على التعب. ما قصرت، جهودك مشكورة. اقول لك اشو انت لا قرايب العروس ولا قرايب العريس. إيه. شنو سبب هالسؤالين؟ لا بس نشوفك فرحان ومتحمس اكثر من اللازم. بس شو وقت راح تثبت حتى نسالك؟ اثبت. شنو القصة وانت منين؟ يعني مصرين لازم تعرفون؟ ايه لازم نعرف. بس وقف خلينا واقف تعرفك وياك. اي والله. اخويا لما تحكي ويا واحد مثلي إيه؟ احكي بلطف. إيه؟ يعني شو يريدك؟ يا بس انا وياك وقف وقف احكي لنا شنو القصة وانت منين؟ يا جماعة. نعم. إيه؟ اني ابن عمي الخياط، الخيط بدله العرس. شلون يابا شلون؟ هو الخياط ما معزوم، ادور.